هلا حبايب قلبي، ان شاء الله تكونوا بخير والصحة والسلامة. اليوم راح نسوي سمك فيليه بالخضروات على الطريقة الإيطالية. تابعوا الطريقة، ان شاء الله تعجبكم. راح نحتاج زيتون، اي نوع زيتون، فصين ثوم، فلفل حار وكربان. هذا شكله موجود بالمحلات الإيطالية، التركية، الألمانية. إذا بالدول العربية، خاصة بالعراق، أكيد بالمحلات التركية موجود. جزر قطعت شرايح، وفلفل ألوان، أنا عندي برتقالي وأحمر، وفنشل، نبات الشمر. هسه نخلي سمك الفيليه، طحين عليه على مود نقليه، زيت نباتي. وراح اضيف ملح وفلفل. قلبته على الصفحة الثانية وراح احوله على عين الثانية. راح اسلق الخضروات، الجزر والفلفل والفنشل شمة، اسلقهم 3 دقائق. بعدين زيت الزيتون، راح اذب الثوم والفلفل الحار، اذب الزيتون والكربان، نص دقيقة يتقلون. قلت الخضار راح اشيلهم واخذبهم على هاي المكونات. خليهم 3 الى 4 دقائق. اضيف خاشوقة مال طعام شكر، رشة ملح ورشة فلفل اسود. وهذا طبقنا فيليه السمك مع الخضار على الطريقة الإيطالية، إن شاء الله يعجبكم.